بسم الله، مرحبا بكم في هذه الشقة هذه السفليه rez-de-chaussée في واحد ال résidence، اقامه محروسه بالمسبح في سيدي بوزيد بمدينة الجديده. على بركة الله غنبداو نشوفوا التفاصيل اللي في هذه الشقة هذه السفليه مشمشه. عندك الفرصاده الاولى على البحر من l'entrée، en face الجريدة اللي حدا ال piscine، وعندك la façade الثانية قبليه الشمش من هنا على les deux chambres. عندك واحد التيغاس من لهيه، هو التيغاس من الامام. على بركة الله نشوفوا المدخل. عندك عزيزتي المشاهدة التيغاس القدام en face الجريده. في هاد ال résidence عندك la piscine، piscine كيخدم ما شاء الله في الصيف. بالنسبة لل syndic 250 درهم في الشهر. تيراس هنا كتكون جليسه. بالنسبة للصالون كما كتشوفي سيداتي هو هذا، ما شاء الله l'appartement زويونه ومصلوحه ومشمشه. عندك الشمس الصباح قبليه والشمس العشيه، كيما دابا كنصوروا لك في العشية كاينه الشمس هنا في التيراس الاخر. على اليمين كتلقاي la cuisine équipée. هاد ال résidence جات في موقع زوين، accessible directement من الكودرون، وعندك parking devant la résidence وعندك parking اخر في ال sous-sol. la cuisine هي هادي. عندك les deux chambres هما هادو. عندك la salle de bain. تواصلي معايا على الرقم 0653 07 04 90 الان، وتابونا في القناة باش يوصلك اي جديد. للزيارة بعين المكان او المزيد من المعلومات على هاد الشقة ممكن تخليو لي message على الواتساب. عندنا الغرفة هاد les deux chambres عزيزي المشاهدة كيشوفوا في التراس. عندك هاد الغرفة الاولى السرجم في التراس اللي هي ممكن تفتحوا من هاد ال partie هادي، وعندك بالبلاكار هاد الغرفة هادي الثانية. بالنسبة للتراس هنا راه كبير ما شاء الله، وهذا الجلسة فيه في الصباح ولا في العشية زوينة. شاد على les deux chambres. هنا كنخرجوا من هنا راه مصلوح في هاد les placards. بقى لينا القيمة المالية ديال هاد ال rez-de-chaussée كما قلت لكم 81 متر. عندك deux façades opposées في واحد الاقامة محروسه بال sécurité ب la piscine بالجريده. ال syndic 250 درهم في الشهر. القيمة المالية هي 75 مليون قابلة للتفاوض. تواصلوا معي الآن عبر الواتساب أو عبر مكالمة على الرقم ديالي 0653 07 04 90. إلى اللقاء والسلام عليكم.